الدولة بين قوسين الموريتانية خصها تعرف على أنها راه غجمعة ديال القبيلة، قبيلة البيضان، عجمعة ديال القبيلة عندها ارتباطات سياسية خارجية، أحشاء ديالها السياسية كتوجد خارج موريتانيا وخارج نواكشوط. Un con c'est un con. Il ne reconnaît jamais qu'il est con. قبيلة عندها ارتباطات سياسية خارجية، أحشاء ديالها السياسية كتوجد خارج موريتانيا وخارج نواكشوط. والمشكل أن هاد الجماعة السياسية ولا هاد الرباعة ديال السياسيين اللي في موريتانيا اللي سخن عليهم راسهم هاد الحركة القبلية ديال البيضان اللي سخن عليها راسها، المغرب ملزم آنذاك باسترجاع حقه التاريخي المسلوب إلى حدود نهر السنغال. Il est-il une bête qui refuse de se reconnaître bête, mais qui ne cesse de paître dans la prairie de la bêtise. Heureusement qu'on le reconnaît toujours à sa tête, parce qu'il a toujours la tête d'un con. Il ne change jamais de tête. ما عندهاش حتى شانطي مزفت، الدولة ما عندهاش حتى قنطرة مقادة، الدولة حتى العسكر الصنادل كيلبسوا، الدولة ما زالت تعاني، أو الدولة ما كتنتج حتى حبة بطاطس. إذن هذه ليست بدولة. Ne te baisse jamais pour regarder dans le derrière de quelqu'un. Sinon quelqu'un d'autre se baissera aussi derrière toi pour regarder dans le tien.